هاي غرفة الغسيل، شوف القذارة. يعني رعب رعب، يعني ما غرفة غسيل، يعني القذارة، الوسخ. وهناك مدخل سري ما اعرف شنو. هاي هناك ما اعرف شنو يجي، بزازين، كلاب تنضم هنا، ما اعرف. هاي كلها هاي بس الغسيل، يعني تجي هنا خلي لك باب، هذا الحمام مال زومبيات، يعني الحمام المرعب اللي كله عناكيب و حتى خلي لهم بانيو. يعني هاي غرفة الغسيل طبعا. تجي هنا قذارة، هاي باب ما اعرف شنو، هنا بابين اوساخ، هاي باب ما اعرف شنو. تخلص surprise. هاي هنا الغسيل، هاي ارقى شي يعني. شوفوا خلاص تطلع تغسل ملابسك، تطلع. هاي لازم شوية قوي قلبك، هاي الأمور كلها قدامك. هذا البيت كله، هاي منا باب الطلعة، هاي منا باب الطلعة لبرا، هاي منا من واحد، ماكو مساحة يطب، ماكو مساحة يطب للبيت، تمام. ماكو مجال الأطفال يلعبون هنا. من واحد يدخل للحمام، هنا الحمام ما يقدرون ينامون، كل ساعة ينزعجون بنومتهم بالليل. هنا ينامون أطفالي. من بنتي تريد تنزل على التلفزيون، ماكو مجال حتى تصعد لفراشها تنام من غير الصوت اللي يجيهم يزعجهم. هذا هيك على اساس ممر هيك زين. وهاي غرفة، هاي غرفة صغيرة كلش هماتين، وحيطانها كلها مفلشة، ما اعرف مشلعة، ما اعرف. طبعا ما صورت تفاصيل كامل للغرفة، هي صغيرة لأنه اكو صوري زين. وهذا المطبخ، وهاي الحيطان مثل ما تشوفون موضحة، كلها حشرات، حيطان كلها طايحة. هذا البيت كله غرفة صغيرة هنا. أني ما أقدر أخلي هنا غرفتي لأنه أصلا ماكو باب. يقولون هاي غرفة، بس هاي مو غرفة، ماكو أي ممر، ماكو أي مجال يلعبون بيه أطفالي، بس هاي المساحة، ومنها باب الخروج. نفس المكان الليل كله أطفالي يردون ينامون ما يقدرون، الباب تندق يخترعون، الحمام إذا أريد أدخل للحمام أني أو زوجي بالليل يخترعون. إذا واحد يدخل للمطبخ بس هيجي يدخل للمطبخ يفتح الثلاجة أو شي يقعدون، ماكو لا نوم لا استقرار لا راحة. هاي من غير القذارة اللي صورت لكم إياهم، منطقة الغسيل وبالمخزن اللي هم مطينا إياه السري. المخزن هو هنا يكون. هاي من بعد أني ما قعدت هنا وحطيت. أما هذا البيت والله يخوف مالتكم، صدق ما هكسر هذا البيت. شوف شنو المجرم ميدون يعمروه، وهاي مو الناس تطلع من عندي مي يعمروه، يقول لك لا خلي غيره يقعدون، ليش تخسر؟ سامعين؟ ايه اسكت وخليها. ليش يخسرون؟ زين okay، هذا اللي يقعد علي فيه طلع شلون يرتاح؟ الكرسي. مو خزن هذا، راجع لنا يمكن. ما بيشوف. اذا تريد تنزل، هات هذا الكاميرا صور. ماكو اي شيء، لعبة تخوف. لعبة تخوف. صور صور. كلها عناكب ما لعبة تخوف وزومبيات وأمور تعبانة. شنو اكو جوا؟ ماكو. علي انت تفوت روحك، شيلني وخرين، شيلني. ما ينشال. ما ينشان. شيلني، طلعها طلعها، طلعي وشيلني، طلعها. هذا مخبأ سري يعني.